السلام عليكم في حلقة جديدة من جيك ويك على جيكسبي. معكم سمر المير. خلنا نبتدي. طبعا في البداية ابي اقول الظرافة والمود عند الفريق وايد ممتاز، يعني وايد مسترفع، فمن صدقهم جايبين لي ذي ويبوني ألبسه. يعني seriously يبي يعرف الكومنت لحد مو بلبسه، لو شنو احد يقول مو بلبسته، يعني هم مسوين انه يزعم باوردر، بس انا اشوفه اكثر اسباب الحاره، سوري ما بينفع. anyways، هل تمللتوا من العاب الزومبي؟ طبعا لا، من يقدر يتملل منهم. لعبة هاي الاسبوع هي الحلقة الاولى من Resident Evil Revelations 2 اللي راح ترجعنا مرة ثانية في عالم الرعب والاكشن، واللعبة هذه المرة راح تاخذ نظام الحلقات المشابهة لألعاب شركة تيل. شخصيات هذه اللعبة تتراوح بين الوجوه الجديدة والقديمة من تاريخ السلسلة، ويعود فيها نظام الكوب التعاوني. وتتميز اللعبة أيضا بطور التحدي الريد، حيث تطور الشخصيات والأسلحة وتواجه موجات من الأعداء في نظام أركيد حماسي. ترقبوا مراجعتنا عنها قريبا. وعلى موضوع الزومبي، تبون دروس خصوصية حق الباركور؟ هل في أمل تريد عدة نجاة عشان تنجي من الزومبي إذا صار كارثة عالمية وطلعوا لنا زومبيز؟ في حال تبون تتصلون، بليز اتصلوا على الرقم 13 13 900 19. إنه موجود عندنا الرقم هني، فاتصلوا فيه. لا تتصلون، لا صدق لا تتصلون، نتغشمر وياكم. أعلنت شركة تاكلاند عن إصدار نسخة نادرة من لعبة داينغ لايت، قيمتها 250,000 جنيه بريطاني. 250,000 جنيه بريطاني، 1.5 مليون ريال سعودي، 150,000 دينار بحريني. وتتضمن النسخة دروس باركور خصوصية، ملجأ مخصص للنجاة من الزومبي، نظارات رؤية في الظلام، تمثال زومبي بحجم الحقيقي، والكثير من المزايا الأخرى اللي حدها تسوى مبلغ قدره 250,000 جنيه بريطاني. زين بعدك قالوا لنا الشباب ان مع البيت اللي بتحصلونه، الملجأ اللي بيحميكم من الزومبيز الصجيين، بيعطونكم اكس بوكس هديه بعد. بس احنا كنسلنا، احنا يعني انا بيرسونالي انا احب البي اس، اشجع البي اس اكثر ما العب اكس بوكس، فيعني كنت باخذ هالبيت صدق، كنت افكر لانه بيعطوني اكس بوكس. من عرض التيزر لعودة شخصية تشارلي ناش على ستريت فايتر 5، كل من متحمس يبي يعرف تفاصيل اكثر على هالموضوع، وقدرنا نحصل فيديو لعب للشخصية ونشوف فيه اسلوب القتال الجديد، ويبين فيه ايضا نظام اللعب الجديد عموما. واعلنت كابكوم ان بيتا للعبة راح يكون متوفر لمشتري نسخة البري اوردر، وان المزيد من التفاصيل راح تتوفر قريبا، فخلكم متابعينا. وصلت لعبة باتلفيلد هاردلاين الى مرحلة الجولد، او نقدر نقول النشر والطبع، وجمهور اللعبة مترقب هذا الإصدار بشكل كبير، حيث اشترك في البيتا أكثر من 7 ملايين لاعب. وتكلمت شركة EA عن تعاونها مع لاعبيها لإنتاج دور أو ماب خاص يشمل آراء وأفكار اللاعبين. الصراحة حركة وايد حلوة وتبين اهتمام الشركة بالجمهور. ومن فيكم كان يتابع الباور رينجرز يوم كان صغير؟ انتشر على الانترنت فيلم قصير من عمل جمهور المسلسل، ويبين فيه منظور جديد جاد ومظلم للقصة والشخصيات، والفيلم غير مناسب للأطفال، وهاي الشيء اللي يضحك لأن السلسلة الأصلية كانت في الأصل سلسلة أطفال. راح تحصلون الفيديو على اليوتيوب باسم Power/Rangers، ولكن لحقوا عليه بسرعة لأن صانع المسلسل قاعد يحاول يشيله من اليوتيوب. في نهاية حلقتنا طبعا دائما أقول لكم وايد استانسنا معاكم، وإن شاء الله بعد نشكركم على السبورت والدعم المستمر. ولا تنسون عندنا أخبار خاصة في أنيمانيا، راح يكون اللي هو المعرض 2015 راح يكون خاص بس على جيكسمي، فانتظرونا وترقبونا، سووا لايك وسبسكرايب. باي باي، السلام عليكم في حلقة جديدة من جيكسمي. 13 419 ميت من الحمام. شو لعبة ناقد. وصلت لعبة باتلفيلد. ليش انا ما قاعدة الفظ الايقونات؟ زومبيز مان، قاعدة اخاف. اي طرت تشوش كل شيء. I won't.